السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعليم سوليد ووركس للمبتدئين. كيف ما شفتوا في الحلقة السابقة كملنا الخدمة ديالنا في البيال. دابا غادي نمشيو لوطخ بياس. بون ما بقينا والو نوصلوا الفيبروكان ديالنا. اليوم غادي نخدموا السيلندر. الوغ هذا هو السيلندر ديالنا. نبداو على بركة الله. الوغ نوفو بيس، نمشيو للبلان دو فاس، اسكيس، ونديرو السيركل اللي غادي يكون فيها 85 بون اوكي 85 ونديرو ليها بوصاز اكستروجن ديال 90. اوكي تري بيان. مشكل في السوري. بون دابا عندنا السيلندر ديالنا. ثاني حاجه ندوزو لهاد لي غيونيور هادو 3 غيونيور. عندي هابطه ب 7.3 وهذاك الغيونيور فيها 4.3. داكوغ نمشيو. الوغ كيفاش غادي نديرو؟ غادي نديرو اسكيس هنا، حنا عارفين السيركل ديالنا فيه 85. هنا غادي ندخلوها بحد 2 ملم. الوغ غنديرو 85 موان 2 ملم. تري بيان. ونديرو اونليفمون دو ماتيير. بيان سور في هاد الحاله درنا اونليفمون دو ماتيير غادي نبداو من هنا. حنا قلنا باغيين نبداو من 7.3. الوغ غنديرو ديكالاج. الوغ هاد لافاس اللي عندنا بغيت نقول لهم ديكاليوها ليا ب 7.3. فهمتيني؟ بيان سور غادي نبدل السونس معاهم طلعوا ليا الفوق. انا بغيت يهبط 7.3 وغادي يقطع ليا غير 4.3. داكوغ. هي دابا عاوتاني لو بروبليم اللي عندي هنا غيتقطع ليا داكشي من الداخل. انا لا بغيت تقطع ليا داكشي اللي برا. الو غادي ندير باسكولي كوتي بور اونلوفي لا ماتيير. يعني الكوتي اللي اونلوفي هادشي لبرا ديال السيركل ماشي لداخل ديال السيركل كيف ما كنا كنديرو ديما. و جو فاليد. كيف ما شفتوا حيد ليا واحد 4.3 من السيركل اللي عندي. بيان سور انا بغيت 3 فوا هاد لا غينيور. في بلاص ما غادي نعاود عاوتاني نقاد السيركل ديالو كدا، لا غادي نريبيتي هاد لا فونكسيون سوا بسيميتري سوا كاينه واحد الفونكسيون سميتها ريبيتيسيون لينيير. السونس نقول ليه هو لاكس ديال السيلندر ياك، وغادي نقول ليه هاديك لا ريبيتيسيون هي هاد لا فونكسيون اللي درت سوا نقلب عليها سوا نمشي لهنا. راه هي هاد لونليفمون دو ماتيير غيتكتبت لي ديريكتومون. بغيتها 3 فوا. ديكالاج بيناتهم هو 7.3 كيف ما عندي في البلان. و جو فاليد. الوغ هاهي عندي 3 ديال لي غيونيور. داكوغ. بون نشوفو 7.3 اون ماتيير كانت فيها 4.3. تري بيان. الوغ حنا غادي مزيان. اش بقى لينا؟ بقينا دابا غادي نخويو هاد السيلندر من الداخل. كما كتشوفوا راه اللي
فيد باش يدخل فيه هاد لابيال. الوغ باش نخويوه سي سامبل، نجيو من التحت كيف ديما اسكيس نورمال وندير واحد السيركل. السيركل غادي تكون فيه 85 موان دوك 2 مليمتر اللي خدينا، موان عاوتاني واحد 2 مليمتر اخرى باش يبقى عندي قاعده كونتيني. داكوغ وندير enlèvement de matière، غادي نقول ليه حتى لا سورفاس ولا شحال انا عارف شحال طلعت انا طلعنا ب 80. غادي نديرو 80 موان 2 ولا موان 4 بحال باش يبقى نفس بحال الاخرين. داكوغ الوغ راني انليفيت لا ماتيير ديالي خويناها سي بون. دابا اش بقى لينا؟ ولا عندنا بحال واحد الكاس السيلندر ديالنا. ماتنون عندنا واحد الضوم، بحال واحد التقعر صغير طالع ب5 مليمتر كما كتشوفوا. هادي كدار سهله، كدار بحال فونكسيون سميتها دوم. كنمشيو انسيرسيون فونكسيون اي دوم، كنسيليكسيون ديك لافاس اللي بغينا نديرو ليه هذاك التقعر كما كتشوفوه. حنا بغينا يكون غير 5 مليمتر. تري بيان، حنا درناها. الوغ حنا غادي جوسكا ماتنون مزيان. اش بقى لينا نديرو واحد دي ترو ياك. نبداو بهاد الترو اللي عندنا. الوغ فيه 33.8 ياك. الوغ نديرو هدايا. كيفاش غادي نديرو؟ خصنا واحد البلان اللي غادي خصنا نديرو بحال غادي نديرو واحد البيرساج من لي دو كوتي، من هنا ومن هنا. كيفاش غادي نديرو؟ نقلب على واحد البلان اللي كاين الوسط سونطرال، باغ اكزومبل هاد دوسو كيما كتشوفوا هنا. نديرو عليه اسكيس. الوغ نمشيو من السونتر ديالنا ونديرو واحد السيركل. هاد السيركل طالع ب 27 وفيه كيف قلنا 33.8. بون طالع ب 27 وفيه 33.8. تري بيان. دونك نديرو دابا لونليفمون دو ماتيير. بغينا حنايا كيف قلنا بيرساج من لي دو كوتي. كنقلبو على سوا اترافير سوا كنديرو دو ديريكسيون فهمتيني، وهي اللي مزيانه كاع صافي. وكنفاليديو كيف شفتو درنا دو بيرساج فهمتيني. ماتنون اش بقى لينا عاوتاني واحد البيرساج اخر خصنا نديروه. هاد لابارتي هادي اللي كتشوفوا. الوغ هادي كيف غادي نديرو ليها؟ نديرو واحد 50 ديالنا. اوكي شوفوا البلان الاخر هذا. لا سي با هذا، انا خدمنا عليه هذا ياك. ندير اسكيز ديالي وغادي نرسم. دابا غادي نرسم عادي. هنا خص يكونوا بحال واحد لاخك. ندير سيركل باغ 3 بوين. كيفاش كنديرو؟ كنسيليكسيوني البوين الاولى، البوين الثانيه ولا الثالث بوين اللي خصها تكون مع لاكس. بون
باش يكون داكشي غادي سيميتريك غادي ندير واحد هكا، وهذا خصهم يكونوا ندير كونترول، خص يكونوا سيميتريك بارابور لاكس ديالي. تري بيان. دابا اللي بقى لينا قلنا فيها 50 ما بين هنا وهنا. لاكس يبقى عندي ديما في البوان سيميتري كوانسيدونس. تري بيان. خلينا دابا نعرفوها الارتفاع ديالنا. هذا فيه الغيون ديال 40 وطالع ب 12. داكوغ. الوغ طالع ب 12 والغيون ديال السيركل 40. تري بيان. حنا دابا بقالنا غير نسدو لا الشكل ديالنا، خاصو ديما يكون ان كونتور فيرمي، ونديرو ليكستروزيون ديالنا. باردون لونليفمون دو ماتيير. كيف قلنا بغينا لي دو ديريكسيون. جو فاليد. تري بيان. احنا تقريبا قربنا نكملو السيلندر ديالنا. بقاو لينا غادي شي حوايج قلال. بقات لينا دابا هاد لا فورم هادي. دابا بغينا هاد لابيال اللي كتشوفوا هاد لا تيت ديال هنا، ولا باردون هاد البي هادي، هاد البارتي هادي تدخل وسط من السيلندر، وغنديرو هاد الكوبي ولا هاد لاكس اللي غادي يلاقيهم. الوغ هنا في هاد الترو خاصها تكون رونفورسي، زادوا فيها همايه حيت شويه كيف ما شفتوا دخلوا بها. شحال دخلوا شحال بيناتهم 38. داكوغ 38. الوغ نديروها. والسيركل ليبيسور ديالو هو 45 ليكستيريور و 38 هو الانتيريور اللي تقبلنا 33.80. داكوغ. اوكي. واخا نديروها. كي غادي نديرو نرجعو لهاد البلان ديالنا ياك. نديرو كيف قلنا واحد ليسكيس. ياك. وغادي نديرو السيركل اللي تكون الانتيريور ديالها خاصها تكون نورمالمون هي هادي نيت، والاكستيريور اش قلنا الانتيريور هي 33.8 والاكستيريور هي 45. داكوغ. ونديرو بوساج. من لي دو كوتي. هنا جوسكا سيرفاس، ومن الجهة الأخرى حتى هي جوسكا سيرفاس. تري بيان. دابا بقى لينا غير نقطعو وسط منهم. ناخد هاد لافاس ياك اسكيس، نديرو نورمال باش تخدمو مرتاحين. لا بغينا من هاد الجهة. الوغ نوركوها من هنا. تري بيان. الوغ بغينا نقطعو شحال يكون مقطع بيناتهم 38 اللي هي هادي. تكون 38 و 35 باردون 38. اوكي. وبغينا بيان سور لو سونتر ديال هذا يكون مع لاكس مع لو سونتر ديال لا بيس. sélectionner l'arc
l'axe ديالي sélectionner le point ونديرو coïncidence. دابا ولا في لو سونتر ديالي. enlèvement de matière ما غاديش enlever بزاف غير هاد لا بيس داكوغ اي فوالا. مازال خصنا نزيدو شويه في l'enlèvement. تري بيان. وهكا كنكونو كملنا السيلندر ديالنا. كما شفتو تقريبا هادشي اللي عندنا هنا هو اللي كاين. صافي. الا بغينا غير نزيدو هنا دي كونجي ici هنا باش يكون ديما دي فورم اروندي. داكوغ نديرو 5. تري بيان. انا دابا نعطيو لابارونس ديالو يكون ان اسيي. سي داكوغ تري بيان. صافي دابا نونغيستريو سيلندر اي فوالا. كملنا الدرس ديالنا في هاد الحلقه. شفنا دي فونكسيون جداد كيف ديما وما بقى لينا غير نديرو الفيبروكان باش ندوزو لاسامبلاج. نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله.